بمجموعة من الأحداث نحب نوضحوها ونحب نكونوا نحطوا المواطن الليبي والشعب الليبي في الصورة معنا من انتقال المجلس الرئاسي إلى مقره في الموجودين فيه حاليا مقر رئاسة الوزراء، وكذلك ما تم التواصل مع لجنة الحوار وما حدث في العاصمة التونسية حتى هي في الأيام الماضية. نتكلم على مظاهرات الأمس وما تطرق إليه مجموعة من وكالات الأنباء والحادثة للفرنسية أو الجنود الفرنسيين في مجموعة من النقاط. طبعا أحب أن أبدأ في البداية على ما قام به المجلس الرئاسي من تواجده داخل المقر وانتقاله، وجميع وزرائنا والحمد لله استلموا مقارهم من وزير الدفاع إلى وزير الداخلية إلى وزارة المواصلات، جميعهم يمارسوا أعمالهم الآن من داخل العاصمة طرابلس، وهذا من الإنجازات التي تحسب للمجلس الرئاسي. كذلك تواجد المجلس الرئاسي اليوم في مقر عمله في المبنى الخاص برئاسة الوزراء. اليوم يوم سبت ليس يوم عمل، ولكن كان هناك اجتماع ما بين أعضائه داخل المقر. في أشياء أخرى تتحدث على ما حدث في تونس والحوار الذي كان مع لجنة الحوار وإتمام مسيرة التوافق السياسي والاتفاق السياسي. تحدثنا مع لجنة الحوار وكانت حوارات مثمرة وجيدة جدا وكانت تشاورية بالدرجة الأولى، وكذلك تكلمنا على ما حصل من خروقات للاتفاق السياسي وما يمكن أن ننجز في خلال الفترة القادمة، واتفقنا على أن نكون لجان ستكون لها دور فاعل في إتمام الاستحقاقات فيما يخص الاتفاق السياسي. وكهذه الاجتماعات كانت بناءة ومثمرة، وأعيد كانت في جانب التشاور مع لجنة الحوار، وأكدوا أن الاتفاق السياسي هو الركيزة وهو الأساس للتحولات السياسية في ليبيا في الفترة القادمة. طبعا هناك حادثة حصلت من خلال في الثلاث أيام الماضية، وهي ما يخص الجنود الفرنسيين، والمجلس الرئاسي يدين ويستهجن وجود قوات أجنبية وطلب توضيح واستدعى السفير الفرنسي للنقاش والحوار في هذا الموضوع، ولنا توابتنا أكيد، ونحن نعلم جميعا أن المجلس الرئاسي طلب أكثر من مرة من دعم دولي، ولكن تحت مظلة حكومة الوفاق وبمبادئ وثوابت 17 فبراير. نحن نريد هذا المجتمع الدولي أن يكون داعم لنا ومساند لنا، ولكن من خلال حكومة الوفاق ومجلسها الرئاسي. طلبنا أكثر من مرة أن المجتمع الدولي يساعدنا في هذه الأشياء. للأسف هناك حرب تقوم بها ليبيا لوحدها في مدينة سرت، ولا يوجد الدعم الدولي المطلوب. هذه الحرب قضى فيها واستشهد فيها كثير من شبابنا وأبناء ليبيا. نحن نترحم عليهم وسنكون بإذن الله قادرين على أن نلملم جراحنا في القريب العاجل. شهداءنا من خيرة شباب ليبيا، وندعو العالم أن يقف معنا في موضوع الجرحى، وأن نستطيع في الفترة القادمة أن نوفي هؤلاء الرجال حقوقهم وذويهم وعائلاتهم. هناك بعض الملفات الأخرى التي أود توضيحها كذلك، هي الملفات المالية وتتعلق في موضوع السيولة، وكذلك موضوع الكهرباء وموضوع سعر الصرف وآلياته مع مصرف ليبيا المركزي. عقد المجلس الرئاسي مجموعة كبيرة من الاجتماعات مع المصرفيين في ليبيا وكذلك مصرف ليبيا المركزي،
وقدمنا مجموعة من المقترحات فيما يخص موضوع السيولة، ونحن ننتظر من المصرف أن يقدم لنا ردودا على هذه المقترحات لإنهاء مشكلة السيولة، وكذلك لموضوع سعر الصرف العملة الصعبة في ليبيا. هناك مشاكل أخرى تتعلق بتأمين مدينة طرابلس، ومن ضمنها القرارات الأخيرة من وزير الداخلية فيما يخص تأمين طرابلس والإجراءات التي ستتبع من خلال وزارة الداخلية. عقدنا كذلك في تونس اجتماع آخر وهو يخص المسار العسكري، وكان فيه معظم القيادات العسكرية والأمنية في ليبيا. نحن نعرف أن المجلس الرئاسي وحكومة الوفاق تأهبت منذ دخولها على طرابلس إلى الوفاق وحلحلت الملفات بطريقة تبتعد عن المواجهات العسكرية، ونحن نأمل أن نستمر في هذه الطريقة إلى أن نستطيع إخراج بلدنا من هذا المنزلق الذي كانت فيه منذ سنتين الأخيرتين. الملفات كثيرة وصعبة، ولكن نحن نريد توضيحها للمواطن. المجلس الرئاسي يعقد ويشتغل ويعمل كل يوم من أجل حلحلة هذه الملفات. كان بودنا وأملنا أن تخرج مظاهرات داعمة لحربنا على تنظيم الإرهابي وداعش في مدينة سرت الأيام الماضية، وأن يكون في أكثر توجيه للملمة الوطن للتركيز على هذه الحرب، لأن هي هذه الحرب التي تجمع الليبيين والتي ستكون بإذن الله التجمع الذي سيجمع الليبيين من خلاله لبناء الوطن، ونسير بليبيا كما حلمنا بها جميعا، لبناء المؤسسات، لبناء جيش ليبي موحد قادر على حماية حدودنا وإنهاء هذه المجموعات الإرهابية في الوطن. نعيد ونكرر أن هناك كثير من الأزمات وكثير من المشاكل التي يعاني منها المواطن الليبي. مشكلة الكهرباء في الأيام القليلة الماضية تم تغيير مجلس إدارة شركة العامة للكهرباء واستبداله بإدارات وسطى من داخل الشركة، ونحن سنسعى لحلحلة هذه المشاكل. هناك عجز يتجاوز 1500 ميجا في توليد الطاقة الكهربائية ومحطات التوليد. الحمد لله محطة الخليج سرت بدأت في التوليد الكهرباء، والآن تنتج في حدود 265 ميجا وستستمر إلى أن تصل 350 ميجا. محطة الخمس ستبدأ في التوليد يوم 29/7، وهذه المحطة ستوفر للشبكة العامة في حدود 350 ميجا. هناك طبعا عجز، سيستمر العجز ولكن سيكون أقل من الفترة الماضية. فيه عجز في كمية من الطاقة أو التوليد كانت تنتج من الواحات، منطقة الواحات، وهذه يسترجب علينا عودة إنتاج النفط لأنها تنتج بالغاز المصاحب من الآبار النفطية، وهي تعطي للشبكة العامة في حدود 400 ميجا. بصفة عامة العجز الكهربائي لن يكون كما الفترة القادمة، ولكن ستكون هناك بعض العجوزات الكهربائية، ونأمل من المواطن الليبي أن يكون معنا في الصورة، لأن فترة الانقسام السياسي والحروب والمشاكل اللي حصلت في ليبيا طيل الفترة الماضية ليست بالأمر السهل، ولكن بإذن الله حكومة الوفاق ستسعى أن تتجاوز هذه المرحلة وندخل في مرحلة بناء المؤسسات. نحن وعدنا المواطن الليبي والشعب الليبي منذ دخولنا على 3 أشياء أساسية، طبعا تكلمنا فيها أكثر من مرة وتكلموا أعضاء المجلس الرئاسي. الأمر الأول هو المصالحة الوطنية، الأمر الثاني هو إعادة بناء مؤسسات الدولة وإنهاء حالة الانقسام المؤسساتي داخل، وهذا ما حصل بالفعل كما رأينا في المؤسسة الوطنية للنفط وفي كثير من المؤسسات الأخرى. الأمر الثالث والذي سعينا فيه منذ وصولنا لطرابلس هو محاربة الإرهاب والحرب التي تقوم به المؤسسات والغرف التابعة للمجلس الرئاسي وحكومة الوفاق في سرت، ودفعنا فيه فاتورة عالية جدا كل الليبيين يعرف بها
ونأمل أن نكون قادرين على وفاء هذه العائلات وهذا الشهداء حقهم في القريب العاجل. أنا لا أريد أن أطيل عليكم، ولكن بودي أن تقدموا، كان عندكم أسئلة تفضلوا بها ونكون واضح جدا في إجاباتها. تفضل. خذوا المايك شوي. خلاص في المايك. المايك باش يسمعوك. طبعا. أحمد الرحمن من رأس مركز الفرد. هل حكومة الوفاق لديها أي تشاورات مع السيد إبراهيم جبران رئيس حرس المنشآت المفتيه في المنطقة الوسطى، كما وعد مع السيد كوبلر يوم أمس على ما أعتقد في مؤتمر صحفي وعد بفتح الحقول المفتيه؟ فيما يخص ملف النفط، نحن تلقينا كثير من الوعود من الحرس المنشآت النفطية. هناك بعض النقاط التي يتعرضون لها حتى يستطيعوا فتح الموانئ، والمؤسسة الوطنية للنفط سارية في رفع القوى القاهرة للتصدير، ونأمل في الأيام القليلة القادمة، ولكن ويعون الأمل الكبير أنه سيوفوا بوعودهم وسيتم فتح الموانئ النفطية للتصدير، وهذا سيدعم بطريقة مباشرة سعر الصرف في ليبيا وكذلك توفر السيولة. راه الأمرين مرتبطين ببعض. الأمر الأول اللي هو فتح الموانئ النفطية وسعر الصرف في ليبيا، الأمر متعلق بتوريد العملة الصعبة لليبيا، والمورد الأساسي لليبيا هو النفط. فإذا إن شاء الله فتحنا النفط خلال الأيام القليلة القادمة سيعود على المواطن الليبي بفائدة كبيرة جدا لتنزيل الأسعار وتخفيضها وتقديم يد العون لمصرف ليبيا المركزي لتوفير السيولة والعملة الصعبة. محمد علي حديثي وكالة AFP. تعقيبا على سؤال زميلي، قائد حرس المنشآت إبراهيم جبران قال انه المجلس الرئاسي يجب ان ياتي الى راس النوف بتوقيع اتفاق حتى يتم فتح الموانئ خلال الايام المقبله. هل انتم ستذهبون، هل احد يمثل المجلس سيذهب الى راس النوف ليوقع اتفاق، وما هي طبيعه هذا الاتفاق؟ هل ستكون هناك ضمانات؟ هل الاتفاق هو ضمان مثلا لإعادة الموانئ وعلى ماذا ينص؟ بالنسبة لحرس المنشآت النفطية من اليوم الأول الاتفاق السياسي كانوا واضحين جدا أنهم داعمين لهذا الاتفاق وداعمين للمجلس الرئاسي. هذه رقم واحد. رقم اثنين، أن أي اتفاق لأي مؤسسة داخل الدولة الليبية هي تقع تحت حكومة الوفاق والمجلس. هو ليس اتفاق، هو التزام من الحكومة أمام شعبها وأمام مواطنيها وأمام موظفينها اللي هم يعتبروا أحد موظفينها اللي هي الحرس المنشآت النفطية. فحرس المنشآت النفطية هي جزء من المؤسسة الأمنية لحماية المنشآت، وهي تقع في السلم الإداري تحت الحكومة طبيعا يعني. تفضل. السلام عليكم. مصر الفرجاني قناة النبأ. في تصريح للسيد رئيس الخارجية سيادة بخصوص محاربة الإرهاب في المنطقة الغربية والشرقية، فماذا يقصد بالإرهابيين أو في المنطقة الشرقية؟ طبعا كان في دعوة من وزير الخارجية الأمريكي كان في إطار صحفي في راديو السعودي. وزير الخارجية السيد محمد سيالة كان موجود في الولايات المتحدة يوم الأربعاء والخميس الماضي في لقاء فيما يخص مكافحة الإرهاب. نحن نعرف جميعا أن مكافحة الإرهاب اليوم هو الشغل الشاغل لمعظم دول العالم، وبالخصوص الدول التي عانت من هذه ومن ضمنها الولايات المتحدة. ففي كثير من المواقع في ليبيا الآن التي لا تقع تحت سيطرة أو نفوذ حكومة الوفاق يوجد بها جماعات إرهابية. فلذلك تم التوضيح أن أي مكان موجود فيه تجمعات إرهابية في داخل ليبيا ستقوم حكومة الوفاق والمجلس الرئاسي بمحاربته شرقا أو جنوبا أو غربا، كما يحدث تماما في سرت. نعرف جميعا ما حدث في زبراتة وما حدث في سرت، ونحن سنستمر في أي مكان يوجد فيه إرهاب، ويوجد فيه تطرف، ويوجد تنظيم خارج الدولة، ستقوم حكومة الوفاق ومجلسها الرئاسي بمحاربته. نشرة قناة ليبيا الرسمية. عندما دخلت حكومة الوفاق إلى طرابلس كان سعر صرف الدولار يقارب 3 دينار ونصف تقريبا، اليوم يصل إلى 5 دينار
وفات 5 دينار مع تردي الاحوال المعيشيه في طرابلس وغيرها من المدن، ايضا ارتفاع الاسعار، هل يعتبر هذا اخفاق لحكومه الوفاق؟ حكومة الوفاق والمجلس الرئاسي ورد مورود كبير جدا من التسيب الإداري، اللامبالاة، عدم الاكتراث، إيقاف الإيرادات الكاملة للدولة منذ أكثر من سنة ونصف. هذا كله سيجعل تغيير سعر الصرف، ويجب أن يأتي من مجموعة من نقاط أساسية. رقم واحد، فتح النفط وفتح التصدير اللي هو المصدر الدخيل الرئيسي لليبيا، سيجعل توفير أموال كبيرة للدولة الليبية. رقم اثنين، نحن قمنا بتقديم ميزانية عامة. هذه الميزانية قدمت لمصرف ليبيا المركزي وتم دراستها من طرفي وترجع للمجلس الرئاسي، ونحن الآن ندرس فيها لإعادتها لديوان المحاسبة ومصرف ليبيا المركزي لاعتمادها. هذه حتى هي أمر آخر سترجع الأسعار إلى أفضل ما هي عليه الآن، وستكون حل للمواطن. كذلك هناك موضوع آخر مهم جدا يجب إيضاحه، أن الحالة الأمنية وحالة التسيب الأمنية هي جزء من المشهد المالي أيضا لليبيا. فكل هذه المواضيع مع بعضها هي مواضيع جعلت من سعر الصرف وجعلت من الأمر السيولة أمر غير واضح للمواطن الليبي. نحن نعد المواطن الليبي، وهذا جزء من عملنا، أن كثير من هذه الملفات ستتم حلها في المدة القليلة القادمة بمجرد شيئين رئيسيين أن يتم. رقم واحد، تعديل سعر الصرف، ورقم اثنين هو فتح الموانئ النفطية. وعلى كل الأشخاص والمؤسسات أو الجهات التي تخفي مصادر دخل ليبية أن تعي جميعا أنها ضد مصلحة المواطن الليبي، وتعمل ضد بناء مؤسسات الدولة الليبية. إن ليبيا محتاجة إلى كل مصادر دخلها في المرحلة الحرجة اللي نمر بها. محمد يرفع أشواقنا. سيد أحمد، بالأمس المجلس الرئاسي أصدر بيان استنكار لقتل بغزو الأرطول على 14 جندي. هل المجلس الرئاسي اتخذ إجراءات فعلية للتحقيق مع النائب العام والسلطات في شرق ليبيا للكشف عن مقام هذه الجريمة، وخاصة أن القوات في شرق ليبيا هي لم تعترف إلى الآن بحكومة الوفاق؟ بالأمس فعلا قام المجلس الرئاسي بإصدار بيان يدين فيه حالة اغتيال الجديد وهؤلاء أبناء ليبيا، ونحن سنقوم بإجراءاتنا مع النائب العام. الحادثة حصلت يوم أمس، والنائب العام يقوم بعمله في فتح الملف والبحث عن المجرمين الذين قاموا بهذا العمل الإجرامي. ونعيد ونكرر أن أي سلطة لا تقع تحت سلطة حكومة الوفاق هي سلطة خارجة عن القانون إلى أن تكون تحت مظلة الدولة. شكرا.